الضخامة، كلشي فيها. تبارك الله على عائلة محترمة، مهيمنة، كلشي فيها علماء. البيس واش من البيس. عائلة الضخامة، كلشي فيها علماء. يقول هذا منعقل لحد زيد وكيهبل يا حافظ السلامة. بدويه من الصباح وهي كتبكي والصوت والو. السلام عليكم، كي درت اخوتي المغاربه؟ انا نعيمه البدويه. انا خوتي ما عنديش خدمة من غير القناه، كيعرفها الغادي والبادي، ما عنديش خدمة من غير القناه. هاد النهار ما قديتش ندير فيديو، مريضه كنعاني، مقطعني العرق، نزفت من الدم، ما كنقدش نوقف. قلت لزهير جا ولدي دير لي live، واخا يجيب غير 2000 ريال، المهم ما نبقاش ما نخليش القناة واقفه. حليت live مع خوتي المغاربه، طلعت لي اختي ضرباني. انا تنقول لك اختي، الا ضربتيني انت انا ما نضربكش. انت اختي ما ضربتينيش انا، ضربتي وليدات تيقراو في المدرسه، سمعتيني؟ بغيتي تقطعي رزق وليدات تيقراو، كانوا في العروميه معذبين. بغيتي تقطعي رزق وليدات اسامه، رانيا، نجاة، هذوك اطفال ابرياء، هذوك البنيتات مازال ما تيعرفوش، ما تيصوموش. هذوك البنيتات انا عليهم تنخدم، باهم راه كيعرفها، ما بقاش خدام، كان تيغسل طوموبيلات ما بقاش. انا كنت مرة كندير دجاج، كندير نعيجه، ما بقيتش. انا ولات المحتوى ديالي هو اليوتيوب، كنترزق منه الله. انا فتحت اختي live وانت ضربتيني. انا كنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل. انا ما نضربكش اختي، انا ما عمري ضربت قناتك، عمري ما ضربتكش. علاش ضربتي هاد الاطفال؟ علاش بغيتي تقطع لي رزقي؟ وداك السيد اللي ضربني عمري ما كنعرفوش، ما كنعرفوش، ما كنعرفش داك السيد، عمرني ما جبدته بكلمة العيب. تنقول لك اولدي، شوف اولدي، انت ضربتيني باش تقطع لي رزقي، انت ما ضربتينيش انا، ضربتي اطفال، ضربتي اطفال تيتقوتوا وتيقراو وتيشريو كنانش وتيتخلصوا لهم السوايع من هاد القناه. انا واخا ضربني ما عندك ما تدي مني، سمعتني؟ انا مريضه كناكل 50,000 ريال ديال الدواء في الشهر. حق من باعة محمد، حق الله تعالى وتبارك، الى 50,000 ريال ديال الدواء شهريا، ولا كيساعدني شي واحد، ولا ما تيدوزونيش الناس، ولا عندي اصدقاء تيعاونوني، ولا بالقانه اللي تناكلوا ادويه، ما تناكلوش خبز في كرشي، حيت الدواء ديالي غالي بزاف، د العصاب، كوليسترول، السكر، عندي اربعة اشكال السكر، جوج الصباح وجوج العشيه. انا ما درت لك والو ولدي، ضربتيني وحطيتيني في المنتدى كضحك كضحك وكتقول له اولد امهم. انا طيرت ال live لامك ياك حتى لهنا وحنا زوينين. المهم انت ولد امهم، ماشي القناة، ماشي ولد امهم، القناة ديالي. وضربتيني، تنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. شتي انا عيطت لي صاحبتي زينب دابا، عيطت لي قالت لي ما تبكيش، وراها مع طورينو. زينب عاكيف، كتسمعيني خديجة؟ اه اختي كنسمعك. زينب عاكيف هي معاك في ال live، تكتب لي الله يمسخك البدويه، قالت لي الا مشات ديك القناة الكبيرة نشري لك وحده فيها مليون. حسبي الله سمعتني؟ ونعم انا غير الوكيل. انا تقهرت، اسمعني، قالت لي نشري لك وحده فيها مليون. انا قامتي مربيها بحال وليداتي، انا قامتي منها كنقري وليداتي وحسنت الوضعية ديالي. انا ما تنعرفكش اولدي اللي ضربتيني القناة وكتبتي في المنتدى اولد امهم، انا طيرت ال live لامك. انا عمري عرفتك، انا ما عمري ذكرتك. انا الخت ديالي واحد المرة قالت لي شكريه، خرجت درت عليك live وشكرتك وقلت لك اوليدي الله يدير لك والله يفعل لك، ما عنديش معاك مشكل، ما عنديش معاك مشكل، ولاني كنتمنى يكون عندك ضمير، يكون يأنبك ضميرك. بغيتي تقطع رزق مرا كتخدم على وليداتها، ما دارتلكش، ما مدابزه معاك، ما متعاركه معاك، ما تنكلاشيك، ما تنعرفكش. مرة واحدة شكرتك ودعيت معاك، ما دايرالكش علاش طير لي ال live؟ ياك طيرتي لي ال live. انا كنشكرك وتنقول لك حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وانت الا ضحكتي هنا وحطيتيني في المنتدى، انا في ديك الدار، في ديك الدار انت غتكون كتبكي وانا غنكون كنضحك، حيت الله غيرسلك. شنو دارت لك هاد السيدة اللي شوطتيها؟ وغتقول لي سمحي لي بديك الدار، وغنقول لك لا، ما نسمحلكش، ما نسمح لك لا دنيا ولا اخره.